يا صباح السعادة وصباح الهناء أينما كنتم. باش تنجحي سيدتي في مشاريعك من المنزل فقط، أولا الإتقان، وثانيا الاستمرارية، وثالثا ديري منتوجاتك سيدتي في تغليف جميل وديريه بشكل رائع. رابعا تتكلي على الله وتخدمي أولا في بداية مشاريعك، تخدميه في سرية. بعد ما تكملي منتوجك ويكون جاهز، هنا سيدتي انشريه عند أصدقائك، عند la famille، في مواقع التواصل الاجتماعي، وتقصدي المحلات اللي خاصة بالمشروع اللي خدمتيه. مثلا المشروع هذا مشروع الكابيشون اللي مخدوم بقماش الكاشمير الرائع والفاخر ومطروز طراز حصرية وفريدة عندنا، غير عندنا سيدتي، ما تصيبيهاش في أي مصنع. هنا تقصدي المحلات تاع l'artisanat. مثلا أنا عطيتك مثال سيدتي، تدرسي الجمهور المستهدف اللي راكي حابة تبيعي له منتوجك. وخامسا ديري التسعير المناسب، يعني تسعير الجملة غير تسعير ال détail. وأي استفسارات سيدتي نحن في الخدمة، اتركي تعليق جميل وسوف نحاول أن نساعدك حتى تبدأي مشاريعك بإذن الله. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس حتى نوافيكم بكل مستجدات وكل المعلومات اللي تفيدكم باش تبداو مشاريعكم من المنزل فقط.